للمتابعة الآن من الرباط الكاتب والصحفي إدريس الكمبوري. أهلا بك سيد إدريس على شاشتنا. أولا حمى أو سميها مثلا عدوى الحسيمة الآن تنتقل إلى الرباط، إلى مراكش، إلى الدار البيضاء، أزيلال، وهناك أيضا عدد من البلدات الريفية المغربية الأخرى. كيف تقرأ أسباب ذلك الآن؟ نعم، هناك يعني بعد 7 أشهر من حراك الريف في مدينة الحسيمة الآن بدأ يعني المغاربة في مناطق أخرى يشعرون بأنهم يتماهون في نفس الشعارات التي يرفعها حراك مدينة الحسيمة. هي شعارات كلها تتركز حول مطالب اقتصادية واجتماعية بشكل أساسي. المواطنون المغاربة يشعرون بأن هذه المطالب هي مطالبهم هم أيضا في الأقاليم التي ينتمون إليها. يشعرون بأنه منذ يعني الربيع العربي ومنذ حركة 20 فبراير أشياء كثيرة لم يتم القيام بها، خاصة على صعيد التشغيل، على صعيد محاربة الفقر، القطاع الصحي، السكن، قضايا أخرى كثيرة جدا، وأن يعني هناك حالة يعني تخلي عنهم من طرف الحكومات التي توالت على طيب هذا السلطة منذ هو سنة 2011. شعور سواء الريف المغربي أو من تضامن معه في البلدات المغربية. ما هو رد الحكومة؟ هل ستكتفي فقط بمسألة الإعلانات عن التنمية وعن المشاريع الاقتصادية، أو حتى إرسال وفود إلى الأماكن التي بها مظاهرات لا تغني ولا تثمن من جوع؟ نعم، الواقع أن أداء الحكومة المغربية قد يعني اتسم بنوع من الارتباك والتردد. نحن لاحظنا في البداية أن أحزاب الأغلبية الحكومية أصدرت بلاغا تعتبر فيه أن هذا الحراك هو حراك انفصالي وأنه مدفوع من جهات أجنبية. فيما بعد يعني تم التراجع عن هذه الاتهامات، ويعني السلطة المركزية على أعلى مستوى في الدولة يعني تبنت هذا الحراك، والملك محمد السادس أوفد يعني رئيس الحكومة سعد الدين العثماني للتواصل واللقاء مع منتخبي الجهة وبرلماني جهة الريف الحسيمة. كل هذا يعني مؤشر على أن الدولة بدأت تتجاوب مع هذه المطالب وهذه الاحتجاجات. إنما المشكلة التي لكن ليس على سقف هذه المطالب يا سيد إدريس. يعني الأصوات، المظاهرات نعم. وأصواتها تتعالى أكبر وأعلى من نبرة الحكومة في سواء التصالح أو حتى في من يتفاوض مع المتظاهرين. لكن هناك نقطة، يعني إذا كنت تابعت التقرير الذي بث منذ قليل، هناك من يهاجم الآن حكومة سعد الدين العثماني وهي لم تتجاوز الشهرين أو الثلاثة في عملها. أتتفق أم تختلف مع هذا الطرح أو مسألة تأجيج الأوضاع من قبل الحكومة يا سيدي؟ نعم صحيح، هو الذي أدى إلى هذا الاحتقان والحدة في النقد تجاه الحكومة هو أن هو طريقة تشكيلها، يعني طريقة تشكيل هذه الحكومة اتسمت بنوع من المشكلات ونوع من التأخر لمدة يعني 5 أشهر. نحن نعرف أن السيد عبد الله بن كيران فشل في المهمة، فيما بعد تم تعيين سعد الدين العثماني. صحيح. كل هذه الأجواء يعني أثرت على الرأي العام وجعلته يتحفز ضد هذه الحكومة، وبالتالي عندما أصدرت الحكومة بلاغا تتهم فيه هذا الحراك بأنه يعني انفصالي زادت حدة هذه الانتقادات. لكن أنا أعتقد أنه يعني في حال لو تم التجاوب مع هذه المطالب، وخاصة إطلاق سراح المعتقلين والتحاور يعني بجدية مع هؤلاء وتبني مطالبهم، أنا أعتقد أن الكثير من هذه الشعارات الحادة سوف يتم التراجع عنها. والآن كما قلت يعني سابقا الملك محمد السادس شخصيا أوفد يعني رئيس الحكومة، والآن هناك يعني على الطاولة مجموعة من المشاريع التي سوف يتم تحريكها مجددا. نعم.